هاوليكم الرفيس تاعنا في صحن التقديم. هاوليكم رفيسنا. بسم الله. وش راكم البنات؟ وش حوالكم وكيفكم؟ ان شاء الله تكونوا كل لاباس. اليوم من مطبخ ام امير جيت يا البنات نديروا مع بعضانا الرفيس التونسي. الرفيس التونسي متكون من ثلاث مكونات برك البنات. عندنا ها هو الدقيق، دقيق ماما. ها هو ليكم البنات دقيق ماما متوسط، يكون حرش متوسط. عندنا انا نستعمل البنات لابال، وعندنا القرص ها هو كي ليكم. وهاو الدقيق تاعنا البنات. بعد ما حطينا المقله نحطوا الدقيق تاعنا ونبداو نحمصوا فيه حتى يحمر. وما نساوش البنات باللي هذا الرفيس راهو صحي بزاف بزاف، صحي لولاد الصغار الكبار، صحي بزاف مليح. هاو البنات هاو ليكم نحمروه بالطريقة هذه. وهذه الوصفة راهي تقليدية تعلمتها على ماما، ربي يحفظها وربي يخليها لي ويبارك لي في عمرها وصحتها. هذا البنات الرفيس كانت ماما تخدمه لنا بزاف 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 ونشتيوه، ودرك البنات تخدموه لينا ونخدموه لوليداتنا. هاو ليكم البنات، هاو القوام اللي تحصلوا عليه. بعد ما ضفنا يا البنات المقله الاولى، دركا ها هي ليكم عندنا هذه الثانية. عندنا درنا رشه نتاع ملح، لازم رشه تاع ملح. وعندنا الغرس تاعنا البنات هاو ليكم اللي هو التمر، يعني ها نضيفوه هنا. وهو سخون بسم الله البنات. دركا وهو سخون دخل هذيك الرفيس السميد اللي قليناه في القرص البنات. نحط له شوية لابال. انا اكيد البنات ما الزبدة تاع البقرة ما ياكلوها ليش، يعني هنا هذيك نستعمل فيه لابال عادي. نزيد له شوية ونعجن ونعجنو يا البنات. هاو ليكم راني نعجن بيان. البنات هاو كيفاه تعجن لي. شوفوا البنات كيفاه يطيشنا القلوب تاوعو التمر، ها القرص عفوا. ودركا ولينا هاو ليكم الرفيس تاعنا نخبزوه البنات، نلموه bien ومن بعد نشكلوه صحيت ماما على شكل خبزه. البنات انا اليوم راح نديرو بطريقة تقليدية، ماني راح نطبعو ونحط فوق المكسرات، راح نخدمو كيما كانت تخدموه لنا. قلت لكم ماما ربي يحفظها لنا ويحفظ لكم امهاتكم ان شاء الله ويرحم لي توفاو يا ربي. ها هي البنات هكذا، ها هاي لكم الخبزة تاعنا نتاع الرفيس. الرفيس القسنطيني، عفوا البنات، الرفيس التونسي. ها وليكم نخبزوه هكذا. انا درتو اليوم على طريقه جداتنا وامهاتنا رفيس قسنطيني. عفوا يا البنات، عفوا يا البنات، الرفيس تونسي 100%. دركا نجيو نقطعوه. هاوليكم الرفيس تاعنا. ها هو البنات، هاوليكم الرفيس تاعنا. ها هو الرفيس تاعنا، هاي حبه ليكم الرفيس تاعنا. دركا نقطعو حبات تاع الرفيس تاعنا. هاوليكم، ها هو البنات الرفيس تاعنا. هاي حبة تاع الرفيس تاعنا، هاي ليكم. هاو ليكم هذا اللي بقالي، رايحة دركا نديرو كعابش هكذا. هاو البنات كفاه طري، هاو ليكم. يعني نشكلو حنا كيما نحبو. واللي بغى البنات اكيد اني قلت لكم اللي بغى ديرو في الطابة ولا في الطابة تاع المعمول ودير فوق المكسرات دير. انا اليوم راني خدمته تقليدي. هاو ليكم هذا البنات كعبرته هكا، وليدي الصغير يموت عليه هكذا، قال لي ماما ديري لي هذوما. ها كعبرو هكذا، اكيد ندي الولاد هكا ماما. وهاوليكم الرفيس تاعنا في طبق التقديم.